بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. معاكم دكتور أيمن مرسي في العيادة. مكملين الأمسيات الرمضانية الجميلة بتاعتنا. تسجيلات قصيرة يا رب تكون بتستفيدوا منها. النهاردة هنكمل أسباب الكرونيك كاف. يجي لك بيشنت، اتكلمنا امبارح عن حالات البوست نيزل ديسشارج أو إفرازات الأنف الخلفية. واتكلمنا إن لما البيشنت يكون بقاله أسبوع واثنين وثلاثة، وبعض البيشنت حرفيا بيجوا بقالهم شهر ونص أو شهرين أو حرفيا ساعات سنة، عنده كحة مزمنة زي كحة معظمها بيميزها إن يبقى زي كحة بشرقة كده. اتكلمنا إن إحنا أشهر حاجات بنفكر فيها برونكيال أزمة، بوست نيزل ديسشارج، والجيرد. طبعا في أسباب تانية كتير ولكن أنا بتكلم عن أشهر الأسباب. النهاردة هتكلم عن سبب تاني من الأسباب اللي هو الجيرد أو ارتجاع المريء. فالموضوع دوت إن شاء الله هيفيدنا في مواضيع الشيست، وهيفيدنا أكتر في كمان في مواضيع الجي أي تي. بنعرف ازاي ان سبب الكف ديت او سبب الكحه ديت سببها الجرد او ارتجاع المريء. اول حاجه، ساعات الحاله بتيجي كلاسيك الصراحه، وساعات بتيجي مش بالصوره التقليديه الواضحه. بمعنى، احيانا بتكون انت شغال مع البيشنت من اول خالص، من يوم الكشف لازم بتكشف على البيشنت بقاله اسبوع واثنين وثلاثه او اكتر، وخصوصا لو بقاله اكتر من 21 يوم بيكح. لازم تساله هل معاك حموضه، هل معاك حرقان. اساله بالنص كده، هل حاجه واقفه لك هنا، شاور له كده على الشيست او ناحيه المريء. هل بتحس حاجه واقفه لك في الحته دي؟ مش دايما يا جماعه بيجي هارت بيرن وحموضه وحرقان. ساعات البيشنت يقول لك انا في حاسس بخنقه، حاجه واقفه لي في الحته دي، وخصوصا ان هي بتزيد بعد الاكل. ساعات بيكون فيه بيجاستريك بين، شوف كده البيجاستريك اريا تضغط عليها، شوف في تندرنس ولا لا. تمام كده. فالصوره الكلاسيك ان هو بيبقى فيه بيجاستريك بين، بيكون فيه هارت بيرن. البيشنت يقول لك فيه زي حمض، حاجه حمضيه كده تطلع عن سقف زوري. تمام كده. وخصوصا لو كلت ونمت، لو كلت ونمت بحس بحرقان رهيب في الحته دي. يبقى اذا انت من الاول خالص، حتى لو البيشنت ممكن يكون لسه جاي اول مره يكشف عندك، ما دام البيشنت بيشتكي من اعراض جي اي تي، في هارت بيرن وفي اعراض الجرد، لازم هتديله بروتون بامب انهبيتور زي ما هنشوف في التريتمنت دلوقتي مع العلاج. مش بس هتعالج الشيست، طبعا هتسمع الشيست وكل حاجه، بس من الاول خالص وانت بتعالج الكحه بتعالج الجي اي تي. وساعات البيشنت، ودي احيان كتير، بيجي لك اصلا بعد ما يكون استنفذ كل المحاولات. يقول لك انا رحت عند دكاتره الصدر وعملت اشعه وخدت مش عارف دواء كذا وكذا وكذا، زي ما قلنا امبارح في البوست نيزل الشارج، بس برضو مفيش تحسن. كانت في حاله تقريبا قلتها قبل كده في احد التسجيلات، واحده كانت اسمها مدام حميده. ديت كانت وهي اصلا مش عارفه تتكلم جملتين ثلاثه، كحه حرفيا كل 15 ثواني. هي مشكلتها ان هي كانت عندها كل الاعراض، كانت عندها الرجيك رانيتس، عندها بوست نيزل ديسشارج، وهي ازماتيك وجايه بجلد. فالست الصراحه كانت عندها كل الاسباب اللي ممكن تعمل لها كرونيك كف او تكون كف جامده شويه. المهم بعد ما خدت كل الادويه اتحسنت بنسبه مثلا 60 70%، بس هي بدل ما بتكح مثلا كل 10 ثواني بقت تكح كل 5 دقائق. فهي مبسوطه، هي اتحسنت، بس هي برضه لسه مش ده التحسن المطلوب. 5 دقائق دي يا جماعه حاجه عذاب، يعني الواحد بيشنت يكح كل 5 دقائق. وبالليل الناس دي بيشنت تلاقي بتشتكي، يقول لك ما حدش عارف ينام جنبي في الاوضه، كل شويه بتكح. زوجها او اولادها الموضوع بيبقى مزعج جدا ليها وليهم. وطبعا مع الوقت يبقى عندها شيست بين، مش شيست بين اللي هو بقى حاجات كاردياك وكده، لا، هي عندها الم في الضلوع وعضلات صدرها بسبب كتر الكحه، ومع الوقت بيجيب هيدك كمان. ففي حموضه، في حرقان، في بيجاستريك بين. البيشنت ديت خدت، وده بقى العلاج، وهتكلم برضو لسه عن الجيرد، لسه ما خلصناش كلام. بروتون بامب انهبيتور وحاجه بروكاينيتيك. بروكاينيتيك عندنا مثلا حاجه زي ميتيكلوبرومايد، زي بريمبرين. بنديه قرص 3 مرات في اليوم قبل الاكل بنص ساعه. وقلنا كلمه سر في ادويه الجي اي تي بتبقى قبل الاكل بنص ساعه. وخدنا بروتون بامب انهبيتور. في حاجه اسمها لانزيوفيتال دي عندنا في مصر، وفي حاجه انتوبرال اللي هو بانتوبرازول برضو شغال 40 مللي قرص على الريق، او قبل الفطار بنص ساعه او قبل العشاء بنص ساعه. بالمناسبه البروتون بامب انهبيتور بتشتغل اللي هي تركيز 40، معظمها بتشتغل 24 ساعه. فاما تدي قبل العشاء بنص ساعه، و او انك تدي قبل الفطار بنص ساعه. البيشنت كلهم دماغهم على الريق الصبح قبل الفطار بنص ساعه، فخليك ايه مع دماغ البيشنت، هي نفس الافيكاسي بالظبط ان شاء الله. العلاج بتاعنا حاجتين، دايما نتعلمه من التسجيلات بتاعتي. حاجه
انت ما البيشنت الروشته بتاعته مش بس ادويه، في هيلث اديوكيشن. زي ما هو هيجي لك الاستشاره يقول لك انا خفيت وما خفتش، وخدت العلاج بتاع حضرتك اتحسنت وما اتحسنتش، لا، وبيحاسبك انت تحاسب البيشنت خدت الادويه والتزمت بالملاحظات اللي احنا نقولها دلوقتي ولا لا. فاذا العلاج بتاعي بسيط، مفيش اسهل منه. كميديكيشنز بروتون بامب انهبيتور، قرص على الريق، والهدف من تسجيلاتنا التسهيل. يعني بفضل الله انت امتياز او حتى سنه ثالثه طب او اخصائي ان شاء الله هتستفيد منها وهتفهمها. موضوع فهم التسجيلات بتاعتي بفضل الله هي اسهل حاجه. فبروتون بامب انهبيتور حاجه زي الانتبرال 40، او لو البيشنت يقدر يدفع حاجه زي كونترالوك 40، هو نفس الماده بس اغلى شويه، 14 قرص تقريبا ب 95 جنيه، الانتبرال تقريبا 14 قرص حوالي تقريبا 52 جنيه. بيبقى قرص على الريق، بمشي 14 يوم ل 21 يوم، وبمشي على البريمبرين اللي هو ميثيكلوبراميد، او دومبيريدون زي موتيليوم، قرص 3 مرات يومين قبل الاكل نص ساعه. بالنسبه للميثيكلوبراميد الاكس بيراميدال مانيفستيشن بتاعته مشكلتها كلها في الانجكشن وفي الاطفال، فالصراحه ما بنشوفش منها مشاكل في التابلت. فعاوز تشتغل بروكاينيتك دومبريدون مفيش مشكله. بعض الحاجات تانية زي جاستريج وترايتون وحاجات زي كده برضو معانا، والصراحه انا شخصيا بشتغل بالبريمبرين او الموتيليوم. تمام. بنشتغل بالجروب دوت لمده 14 يوم ل 21 يوم. بفهم البيشنت ده 50% من العلاج. طب ايه يا دكتور ال 50% من العلاج التاني؟ خلي بالكم انا بتكلم على علاج الجلد، مش سواء سبب كف او حتى البيشنت جاي بيه من غير كف. الهيلث اديوكيشن رقم واحد ويت لوس، يعني لو البيشنت وزنه زياده يحاول يقلل وزنه على قدر الامكان. رقم اثنين، الكلام اللي احنا قلناه في الاي بي اس بيتعب القولون وبيتعب برضه المعده وبيعمل ارتجاع في المريء. فلفل الشطه الحراق، الزيوت والدهون والمقليات، ان البيشنت يجمع الوجبات مع بعضها. تلاقي البيشنت طول اليوم بره الشغل ويجي بقى ايه العشاء بتاعه بالليل مش عشاء، هو غدا وعشاء ومقليات ومحمر وفلفل ويحلي وياكل مش عارف ايه وايه، اكل كله عك في عك. فالبيشنت ياكل من هنا يحس ان هو خلاص هيموت، مش قادر ياخد نفسه يعني. فالبيشنت لا، لازم تفهمه في اديوكيشن وجبات صغيره وكتيره، ان هو ما يديش نفسه فرصه ان هو يجوع قبل ما يجي. حتى لو ياكل فاكهه، ياكل خضار، ياكل باكو بسكوت وهو ماشي ولا حاجه، بحيث ما يجيش عنده نهم شديد بالاكل، لان هياكل كميه اكل كبيره وينام هيتعب. فبرضه بنفهمه ان هو ما ياكلش وينام على طول، ولو ما يكون نايم يكون المخده عاليه شويه. الهيلث اديوكيشن ده يا جماعه الصراحه دي من خصائص طب الاسره، دي لعبتنا احنا كفاميلي فيزيشن، انا كاخصائي طب اسره، واحنا بنفخر بتخصصنا في الحته دي. احنا اشطر ناس في موضوع الهيلث اديوكيشن ده، جزء كبير جدا من دراستنا. وهي الصراحه الهيلث اديوكيشن مهمله كتير جدا من اساتذتنا والاستشاريين والناس اللي اتعلمنا منهم جزاهم الله خيرا، بس للاسف نتيجه انشغالهم مش بيدي وقت للبيشنت ان هو يكلمه ياكل ايه ويعمل ايه. الكلام ده يا جماعه ساعات بيكون هو اصلا هو العلاج. ساعات البيشنت اصلا بيظبط وزنه واكله يكون ني ومسلوق او مشوي او جريل او خضروات فواكه اكل صحي، صدقوني ساعات ما بيحتاجش اصلا ميديكيشن، لكن وزنه زياده وبيدخن وبياكل وينام على طول وبياكل في مقليات وعمال بس يعني يلف على الدكاتره وياخد ميديكيشن. فالهيلث اديوكيشن ارجوكم ما تحرموش البيشنت من الكلام كله اللي انا قلته. ايه دقيقه تقريبا هيلث اديوكيشن، دقيقه غير كام عيان يعني في اليوم، فكل عيان اديله دقيقه يا عم. تمام كده. وبالمناسبه البيشنت بيحب الكلام ده وساعات بيلتزم بيه اكتر من ادويه. فاحنا كده هيلث اديوكيشن مع الميديكيشن. تمام كده. الشرقه ديت لو انت عاوز تدي بقى حاجه للكف واتاكدت خلاص ان هي مشكلتنا الجرد. الكحه طبعا مش بتقف مره واحده، بتتحسن بالتدريج. ليه؟ لان احنا مشكلتنا في الجرد. السؤال هنا واحد يقول لي يا دكتور طب هو ايه علاقه الجرد ان هي تعمل كف؟ انت عندك الارتجاع المريء ان هو المفروض عندنا الاكل وان واي بينزل فيه الاسوفيجاس، خلاص المعده تنزل تقفل تحت البوابه بتاعه المريء، تقفل الحاجه اللي تنزل ما تطلعش تاني. الجرد دوت ان هو الاكل بعد ما بيختلط بالحمض اللي هو اتش سي ال، جزء منه المريء بيعمل حركه عكسيه فبيطلع بالاكل وهو مخلوط بالحمض، فبتلاقي البيشنت يقول لك حاسس بحرقان هنا او حاجه واقفه لي هنا. المشكله بقى بتاعت الكف تحصل منين؟ ان الاتش سي ال دوت يطلع لحد زور البيشنت، يعني لحد ما يحس بطعم حاجه حادقه، حتى لو مش حاسس بطعم حاجه حادقه، فبالتالي يشرق، وهو بيشرق بيكح، وهو بيكح بيحصل جزء من اسبيريشن خفيف. تمام كده. للاتش سي ال، فبيعمل اريتيشن رهيب جدا. فسواء الكحه سببها بيكون حاجتين، اما بيعمل اريتيشن في زوره نفسه او جزء بيحصل له اسبيريشن، عشان تبقوا انتوا يعني ايه وعدتكم في التسجيلات تبقوا فاهمين كل حاجه.
فالاثنين دول بيعملوا كف، فبالتالي ساعات بيبقى فيه زي اريتيشن في اللنج، في حصل اسبيريشن حتى لو بنقط بسيطه اتش سي ال، فالموضوع بياخد وقت، مش شرط البيشنت بيتحسن بسرعه. دايما فاهم البيشنت في عينين الكف وعينين الدايرين إن دي من الحاجات اللي بتتحسن بالتدريج. تمام كده. اتمنى يا رب اكون افدتكم، ولسه ان شاء الله الفتره الجايه لينا تسجيلات كتير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.